واش انا عاطيك 24 مليون و12 مليون ما قديتيش تخلصها؟ الفلوس داوها كامله. هذا المشكل هذا ديال اللي طايحين فيه ديال ابواب المدينه، حنا المرة الاولى جينا لعند هاد الناس هادو في 2022، فيرسينا الفلوس على اساس انه غادي ناخذ واحد الملك، فيرسينا كاش باش ناخذ شهادة الملكية ديالنا. دابا لحد الان 2025 كنتفاجئوا بانه هاد الناس هادو كينصبوا علينا، ما كاينش اتمام البيع. ما اللي كتمشي لعند ال notaire كيقول لك هاد الناس ما مخلصينش الرهن. كتجي كتلقى راسك بانك تنصب عليك وصافي، بهذا المفهوم هذا تنصب علينا. تقريبا شحال الساكنة اللي ربما متضرره هنا؟ كاين تقريبا شي 1400 برطمه، وكاين شي 144 مكازه ديال تابع للمشروع. تابعه للمشروع. شنو الرسالة ديالكم للمسؤولين؟ الرسالة لهاد المسؤولين هنا، ديروا بلاصتكم بلاصتنا وحاولوا تكملوا معنا البيع، لان احنا ناس، حنا كما كان الحال، حنا اليوم فوق الارض وغدا تحت منا، ما عرفنا شكون السابق. دابا حنا كنقولوا لهم غير جيو تموا معنا البيع. حتى حنا ما طالبين والو، طالبين غير يكملوا معنا البيع. عطيناهم فلوسنا، عرفتي دوك الفلوس راه بنادم كاين اللي تكرفص عليهم عمره كامل باش يجمع ديك البركة ويعطيها لهم، وفي الاخر يجي واحد ينصب عليك يدي لك رزقك. ما كتدخلش للعقل. واش حنا في 2025 وباقي الناس كتاكل العصا بحال هكذا كيديو لها رزقها؟ مشينا للقيد، مشينا لعند القيد، كانت وعود عند السيد القائد ديال الملحقه ديال مولاي عبد الله بانه غادي نكملوا معنا البيع، كيجيو كيعطيو وعود ثاني كاذبة. مشينا لعند السيد العامل حتى حدا امام العمالة، درنا تما وقفات تما، عطاونا وعود ثاني، ولكن finalement كتلقى راسك في انك في واحد الدوامة اللي ما غتخرجش منها. شرينا في هذا المشروع هذا مدينة الجديده. هاد الناس هادو ما بغاو يديروا معنا حتى شي حل، درنا معاهم جميع الحلول. ها كنظن الفيديوهات الا دخلوا الناس وداروا ابواب المدينة راه غادي يشوفوا شنو اللي كان واقع في هذا المشروع هذا. حنا كنهضروا غير شنو دار طرا في هذا الصيف هذا. شهر 7 جينا جمعوا الناس عاوتاني، هضروا على المشاغل ديالهم وداك الشيء. جات السيدة المسؤولة اللي مسيدين معاها الوعد بالبيع، جات هي واحد الشخص هنايا، بقاو كيهضروا معانا، زيد غنديروا غنفعلوا غندوزوا خمسة الناس بخمسة الناس كل شهر. قلنا ما كاينش مشكل، اللهم خمسة الناس ولا نبقاو بلاش. بقينا على ديك ال promesse. دارت لنا واحد الورقة سيناتها، قالت لنا ها انتم هاد الورقة هادي راه غندير التتبع بحال هكا، الناس اللي ما عندهمش notaire غنصيفطهم ال notaire، والناس اللي عندهم ال notaire غادي نديروا لهم شهادة الملكية ديالهم. هذاك الشيء اللي مشينا عليه. داز شهر 7 كامل ما داروا معنا والو. داز شهر 8 في الاول ديالو جا واحد المسؤول، ملي جا مسؤول جاب لنا ورقة شهادة الملكية ديال واحد السيدة كانت معانا في ذاك النهار الاجتماع. ملي جابت شهادة الملكية قال لهم ها انتم الناس، ها هي شهادة الملكية ديال فلانه، صافي كونوا هانيين راه الامور غتقاد وداك الشيء. المهم ناضت البلباله هنا وداك الشيء، ولكن الناس كالما. وملي شافوا الناس شهادة الملكية ديال السيدة خرجت، قالت صافي انا ما كاينش blocage، صافي الامور غادي تما غادا. دازت اخويا شهر 7، انا le 11 شهر 7 كان عندي واحد notaire في كازا. من بعد من هذاك la réunion اللي درناه وداك الشيء، صيفطوا لنا واحد notaire هنا في المدينة الجديده، دار معايا الوعد بالبيع، خديت الوعد بالبيع ديالي. من بعد دفع لي TVA، خرجت TVA، تسنينا واحد شهر ونص باش تخرج TVA. ملي خرجت TVA عطاوهم ال OK انهم يخرجوا لنا la mainlevée ديالنا. خرجت la mainlevée، تصور خرجت la mainlevée، بقات لها نهار وغترجع بحالاتها. واش la mainlevée بقى لها نهار وغيرجع ال notaire حيت سالات la minute سالات. ملي دوينا مع ال notaire قلنا ليه سيدي علاش هاد، انا قلت لي غتخرج لها هذاك TVA، غادي TVA ولا mainlevée غادي تكاتبوا معايا. قال لي السيد ما بغاش يخلص، promoteur ديال هذا المشروع هذا ما بغاش يخلص. اش هي 12 مليون؟ واش انا عاطيك 24 مليون و12 مليون ما قديتش تخلصها؟ راه لا يعقل، راه لا يعقل ان جوج دواصل لحد الان ما قدوش يدوزوهم. تيقولوا الناس غندوزو 80 واحد، فين هي 80 واحد؟ نتوما dossier واحد غيرجع نهار الاثنين ما قديتوش عليه و80 واحد غدوزوهم. خويا بهذا المنبر هذا بغينا حقنا، بغينا صوتنا يوصل. كاينين pour l'instant ال groupe اللي انا حنا فيه شي 90 واحد، فيه شي 90 واحد ال groupe اللي حنا فيه دابا pour l'instant. كلهم تقريبا من نهار اللي داروا. من نهار داروا هذا الشيء ما عندهمش. كاين اللي مسكين، كاين اللي بحال عندي دابا انا pour moi عندي الوعد بالبيع ديالي، عندي كل شيء. كاين الناس مساكن اللي ما عندهمش هذاك الوعد بالبيع، ما كاين حتى شي حاجه عندهم، هذيك ال réservation الاولانية اللي كاينه. ولكن حتى لين دابا انا نهار الاثنين ها هو ال notaire غادي يقول لي صافي هزيت يدي من ال dossier. شنو غادي ندير؟ صافي غنلتجا للقضاء. درت جميع الحلول، درت جميع الوسائل، ما كاين حتى شي حاجه. هادشي غادي نبقى نشوفوا، غنبقاو نربعوا يدينا وحاط انت تدخل البنك تحجز على هادشي كامل، لا يعقل. كنطلبوا من المسؤولين، الا كان شي مسؤولين مختصين ولا شي جمعيات يتواصلوا معنا باش يشوفوا حقوق ديال هاد الناس هادو. راه ما يمكنش ان واحد مسكين جمع 24 مليون او 25 مليون او 20 مليون، كل واحد شحال شاري هنا، حيت كان les promotions هنايا، وغادي يجيو يخرجوه من دارو حكا حيت ما خدش شهادة الملكية ديالو ضروري.